بابا. حاجتي بيك في قضايا. شنو هو؟ تخش عندك 10000. 10000؟ ليه؟ ماكش normal، ماكش normal انت. 10000 باش تعمل بيهم؟ 10000 في ال drogue، في ال drogue. ها 10000. بابا، حاجتي بيك في قضية. شنو؟ بالله نلقاش عندك 10000. وعليه؟ باش نخرج انا وصحابي، باش نعمل جو. كون؟ سونيا ومنير. شكون؟ ما نعرفهمش. تعرفهم انت، نسيت. وعلاش نسيت؟ ما نعرفش عليك. وعليه ما تعرفش؟ بابا، باش تقعد هكا ياسر، حاجتي ب 10000. وعليه ما نقعدش ياسر؟ باش تعمل بيها 10000؟ كيف باش نخرجوا نسهروا. وعليه خارجين تسهر؟ باش نبدل جو، نجحت في الباك بابا. وعليه تنجح في الباك؟ خاطرني قريت على روحي. وعليه قريت؟ بابا، تحبنيش ننجح يا اخي؟ شكون قال لك انا بوك؟ يا اخي انت امي. وعلاش انا امك؟ بابا، حاجتي بيك في قضية. مش فاهم. بالله نلقاش عندك بالله 10000. نلقاش عندك 10000؟ امان ولا ما عندي حتى فلوس، اقسم بالله ما عنديش. ترهنت مع العطار والخضار وامك وعرش امك، الكل مرهون معاه. بالله يا سيف، امان ما نلقاش عندك دينار سيف. بابا، انا جيت طلبك فلوس. 15 مين؟ بابا. 2200. عايش بابا. امان يا سيف، والله ما عندي فلوس، ما عنديش فلوس امان. بالله ما نلقاش، اسمعني نبكي. والله لا عندي امان حق فلوس امان، والله نرجعهم لك امان، امان والله ما عندي. هذه اخر الدنيا معناتها. يا سيف، والله ما عندي فلوس امان. الولد يعطي لابوه. امان والله ما عندي راهو. تحبوني نصرف عليك؟ شنو نعمل؟ ما عنديش. نشري لك حوايج العيد. حاجتي بيك في قضايا. فاهم. ما بقاش عندك 10000. غسلت المعون. C'est bon. نظفت الدار. حكيت. خرجت الزبله. خرجت البارح واليوم وديما خرج فيها. وصلت خواتك المكتب. C'est bon. طفيت التلفزه. تشعل، نمشي طفيها. برا طفيها، طفيت التلفزه. طفيتها. وعلى تطفي فيها كوبي؟ عيد الايامات، على تطفي فيها؟ شعل التلفزه، شعلها بيدك اليمين. يا بابا، بالله يعطيني 10000. بنيت الدار. بابا، حاجتي بيك في قضية، بالله نلقاش عندك 10000. الو، oui يا حبيب، وينك؟ ça va؟ اي والله حتى انا استحشتك. وين؟ عندك برشا ما جيتش. بحذاك هي؟ قد إيه عندها ملي جيت؟ حلوة ياسر هاي، حلوة. طلقت هي؟ نعرسوا بيهم، فما حتى مشكل. استنى استنى، وفيت الفلوس ما عندك؟ هات دقيقة تو نطبق، دقيقة. يا بابا يا مان، 10000. oui، هاني رجعت. ليه ليه نبقى معاك للصباح؟ ليه؟ بالله احكي لي قصة ما قبل النوم باش نرقد يعني هاي. بابا، حاجتي بيك في قضية. الله اكبر. ما وقتاش تصلي بابا؟ سورة البقرة. سمع الله لمن حمده. بابا، يا بابا، بالله ما بقاش عندك. الله اكبر. بابا، يا بابا، قلت لك 10000. بالله امك كانوا 10000 كم 10000؟ حياتي عشت حياتي الكل عايش بها، وانت 10000 تصرفها في نهار.